الفواكه المجففه 1000 جنيه. تمديني كام النهارده؟ 1000 جنيه عشان اجيب ايه؟ فواكه مجففه. انت نفسك ايه؟ في فواكه مجففه. عشان كده جبتها لك يا حبيبي. أيوة. يلا يا جماعه بقى، والله مش خساره فيكم الترند اللي طالع جديد قلب لنا الدنيا. احنا قلنا احنا كمان نجربه. أيوة. واحنا ملناش يعني نفس مثلا. يلا يا حماد، يلا جار الفواكه المجففه، الفواكه المجففه. يلا دوق كده يلا. هنجرب يا جماعه البلح المجفف. ده المجفف؟ بيقرمش ولا مش بيقرمش؟ سمعني. بيقرمش؟ بيقرمش، هو مجفف. خش على العنب. خش على العنب. هندوق العنب يا جماعه. بيقرمش ولا بيقرمش العنب؟ بيقرمش. من غير بذر ولا من غير بذر؟ يعني من غير بذر. من غير بذر. جوافه؟ يبقى ده مجفف. جوافه يا جماعه مجففه. يا والله ناشفه حطب. ما دي مجففه. دوب بقى. بتقرمش ولا بتقرمش؟ ما مش عارف اكلها بس مجففه. بس بتقرمش. بتقرمش. جوافه جربنا تحفه تحفه تحفه. طب نخش على البرتقال؟ ناكله ازاي؟ ناكله ازاي صحيح؟ بصراحه يا جماعه تحفه. نرمي الكيس ده كده. ماشي. بتقرمش؟ مش عارفه اكسرها. طب ما طبعا بتقرمش. القشره. دول قشره وخلاص. ماشي. بصراحه يا جماعه البرتقال المجفف مش حلو نهائي. ماشي. نهائي. المهم لسه هندوق المانجا. المانجا المجفف ايه؟ اصبر في ايه؟ ماشي. بشوف المانجا المجففه. المانجا المجففه. ايه ده؟ بصراحه يا جماعه انتوا مهتمين بالمانجا. مجففه. هندوق انا بس الاول. ماشي. مجففه. دي مجففه؟ دوق. لا مجففه. ناشفه ولا مش ناشفه؟ لا ناشفه. مجففه ولا مش مجففه؟ ناشفه جميله. يبقى يا سي حماده ادانا 1000 جنيه وقلنا نجرب الترند بتاع الفواكه المجففه. الفواكه المجففه معاك. بس نسينا نجرب بقول لك ايه؟ ده الحاجات دي ب 1000 جنيه؟ انا جبتها ارخص بكده عشان يا جماعه عايزه اجيب شنطه فانا وفرت. هاكل موزه بس. موزه